السلام عليكم، صحيحتكم لاباس؟ نتوما مزيانين؟ الحمد لله. ان شاء الله هذا النهار غندير معكم المخرقه الشباكيه الفاسيه على حقها وطريقها. وهاد المقادير ديال المخرقه التقليدية ديال زمان. المقادير ان شاء الله، عندي هنا كيلو ديال الدقيق الممتاز، وعندي هنا 250 غرام ديال الزنجلان. هاد الزنجلان راه محمر بحال اللي كتحمروه في سلو، ها هما شتيوه محمر مزيان، يعني ماشي خضر. الوصفة الاصلية تيكون الزنجلان محمر، غنديروها غير بالزنجلان. وعندي هنا هانتوما شتيو كويره صغيرة ديال الخميره المعجونه. هاد الخميره المعجونه راه ما تتخليهاش تخمر. اللي هنا جوج اصفر البيض، غير هنا 4 كاس ديال الزيت البلدية الحلوة، الا عندكم الحارة هي ما ديروهاش، واللي كيبغي الزيت النباتي يدير الزيت النباتي، هذه راه بلديه حلوة بزاف. وعندي كذلك 4 كاس ديال الخل، يعني ديروا الخل ولا ديروا الحامض اللي بغيتي، وكاين اللي كيعصر حتى الحامض فيها. وعندي هنا الزبدة دائبه 250 غرام ديال الزبدة اللي ذوبتها، وشوية د الملحة، ها هي دي قبصه د الملحة. وهنا هانتوما شتيو يعني بحال معلقه صغيرة ديال السكر سنيده، درت فيها 3 د الحبات صغيورين ديال المسكه الحرة. الا كثرتيو المسكه الحرة غتجيكم مرة، حيت déjà انا العسل دايرة فيها شوية د المسكه الحرة، alors دايرة 3 د الحبات صغيورين، يعني دعقتهم بحال اللي دقيتهم في المهراز مع شوية السكر سنيده وصافي. عندي هنا خمارة، يعني خميره الحلويات فيها 7 غرام. وعندي هنا معلقه كبيرة ديال النافع، ومعلقة كبيرة عامرة ديال القرفه، وعندي معلقه صغيرة يعني حتى هي عامرة ديال حبه حلاوة. اللي ما تيبغيش يدير حبه حلاوة ما يديرش، انا كنبغيها بالصراحه حيت هي صحية وتتجي حتى في المذاق لذيذة. عندي هنا كاس الزهر درت فيه الزعفران شعيرات، يعني الزعفران الحر، ودرت غير رشيشه صغيرة د الخرقوم حيت ما عنديش ديك الزعفران الملون، كيعطي اللون غزال في الحلوة الشباكيه. وغادي نزيد كاس بحال هذا د العنبه ديال الماء حتى نبغيو ان شاء الله نعجنوها. دابا غادي نمشي نطحن هاد الزنجلان هذا، غنطحنو في Thermomix ومن بعد نوريكم ان شاء الله. ها هو دا طحنته دابا، وغادي نزيد عليه ديك 4 كاس ديال الزيت البلدية، وغادي نطحنو مرة ثانية. صافي انا طحنتها مزيان، دابا غادي نخويها فوق هادشي باش غادي نرملو العجين. غادي نزيد دابا هاد الزبدة هادي راه غير دايبه فقط، غادي نرملها شوي شوية. الا بغيتي بتعجنوها في ال Thermomix عجنوها، انا كتعجبني نعجنها بيديداتي. نزيد هاد القرفه والنافع وحبه حلاوة، وغادي نزيد حتى هاد المسكه الحرة وشوية د الملحة. خلطها مزيان باش ديكشي يدخل فيها مزيان في الطحين. خليتها ارتاحت تقريبا واحد الساعة. دابا غادي ندير الخماره، وغادي ندير هاد جوج اصفر البيض. انا قلت لك هاد جوج اصفر البيض تيعطيوها التعليكه واللون. وغادي نزيد هاد 4 كاس ديال الخل، راه شوية دافي، وهاد درت فيه ديك الخميره شوية حيت هذا دافئ، يعني سخنته شوية هذا الماء، درت فيه ديك الخميره معجونه. دابا تنخلط، درت غير ما بين صبعاني د الخرقوم، اللي عنده ديك الزعفران الملون يديرو. voilà صافي. دابا غادي نبدا نعجن. درت ديك الكاس الزهر، وغادي نشوف من بعد شحال د الماء خصني ندير. هي خص العجينة ما تكونش جارية، تكون شي شوية قاصحة، ماشي قاصحة عاوتاني بزاف. اللي بغا يديرها في العجانه يمكن له يديرها. ها هو دا ديك الكويز د الماء، غنبقى ندير كل شوية. وهنا كنعجن. شوف شحال غادي تدخل فيه. ها اللي بقى، واخا هذا هو القياس ديالها. خاصها تكون قاصحة ولكن كتعطي الطوع، ماشي كاع حجره صمه. صافي خليتها ارتاحت شوية واحد 20 دقيقة. القوام ديالها خصها هكا تكون. صافي دابا غادي نقطعها كويرات صغيورين، ماشي كبار، غير صغيورين. ناخذ هاد الرويصات نديرهم بوحدهم هكا، نديرهم كويرات باش غادي نطلقهم بالدلاك. غادي ناخذها هي الكويره وغادي نطلقها، نطلقوها شوية رقيقه. هانتوما تنطويها هكا، وغادي ندير هادي فوق منها. صافي وغادي نهزها هانتوما وتنديرها في sac de congélation باش كتطلق راسها مزيان. ندير الثانية كذلك نفس الطريقة. هذيك الثنيات اللي كنديرو باش كتجي feuilletée، هادي نفس الطريقة. غندير لهادي هكذا وهادي كندير لها عليها هكا. غادي نديرها sac de congélation مستمرة هكا حتى غادي نساليهم ان شاء الله ونخليهم يرتاحوا شي 20 دقيقة، ماشي بزاف. دابا غادي نطلقوها، ما درت لها لا طحين لا والو لان ما كتلصقش. الا لقيتي العجين تتلصق ديروا شوية ديال الدقيق، ماشي بزاف، غير شوية فقط. غادي نقطعها على النصف باش غادي نطلقها لا ماشي. ها هي درتها على نمره 4 وتنطلق فيها. ندير الثانية الاخرى حتى هي. نقسمها على النصف. ها هي هادي كل وحده نقسمها. انا تنطلقها غير شوية فقط، عجبني نطلقها من بعد غير شوية ماشي بزاف. وغادي نعوض هاد الحريفات. تنزول هاد الحريفات ما تنخليوهمش. هاد الحريف هذا كذلك، وغادي نعوض حتى هادو اللي هنا غير بشوية باش كيجيو متقادين. 1 2 3 4، وفي الخامسة كنقطع في ضربه. عاوتاني 1 2 3 4، وفي الخامسة كنقطع. هادو اللي شاطونا كنديروهم دائما في sac باش ما كينشفوش. كنديرو هادي وكنهبطو هادي وكنطلعو هادي وكنهبطو هادي. ها هما 3 عندنا، ها هما 3. هاد الجوج هاد القنيتات كنجيبو هادي مع هاد القنيت هذا وكنبركو مزيان عليه باش ما كيتحلش وكنطويو. هاد الاولى غادي نقلب عليها الثانية كنقلبها عليها، وهاد الثالثة غادي نقلبها على ديك الجوج الاخرين. وهاد الجويجات كندير هادي الكبيرة مور هادي. هانتوما شتيو، ها هي هادي. وغادي نبرك ساهله ماهله، وغادي نقطع الحريفات. هانتوما هادي تنجيبوها وكنعسوها على الثانية، كنخليو الثالثة وكنعسوها على الخامسة. وهاد القنيتات كنجيبو وحده مع وحده وكنبركو عليهم. كنديرو صبعنا هنا في هادي، وهذا كنجيبوه مور هذا دائما. وها هي هادي، هانتوما شتيوها. وكنبركو على هاد القنيتات باش ما تتحلش فقط. انا نقطع شوية ماشي بزاف. تتجي غزاله. ها نتوما شوف، هادي كنهبطو هادي كنديروها عليها، كنهبطو هادي وهاد جوج كنديروهم على هادي. ها نتوما شتيو، كنبركو مزيان باش ما كتخرجش. هادي كنديروها فوق الاخرى، شتيو، ها هي هادي. ها نتوما شتيو، صافي. كنزول هاد القنيتات، انا كنزولهم. نتوما شتيو، ها هي. وهذه هي الشباكيه اللي درتها معكم، خليتها باتت ليلة كامله. راه 3 plateaux، هذا وهذا وهذا، ولكن تندير فوق من هذا ال film alimentaire، غير كنغطيها فقط. دابا غادي نبداو نقليو ان شاء الله. عندي هنا الزيت، كتعمروا هذه اللي غتقليو فيها مزيان. وعندي هنا العسل، ها هي دي العسل اللي وجدتها معكم. وعندي هنا الصفايه ودايره تحت منها شي حاجه. صافي، هادشي خص يكون عندكم واجد، دائما وجدوه منين تجيو تقليو الشباكيه. الزيت راه سخنات، وجربت وحيده درتها طلعت، ça veut dire راها سخنات. غنبداو نقليو المخرقه او الشباكيه. voilà، راه الزيت سخونه. نتوما شتيو ملي كتبدا تقرب الطيب كطلع. هادي اللي تنقلب فيها، انا كنقلب فيها دائما هي ب des fourchettes، هي اللي تنخدم باش كنقلب على خاطري. الصراحة راه فتية هادي زبده، ما تخافوش منها منين تقليوها، راه كيجيب لكم الله غادي تعجن، حيت هادي معجونه بالزبده. حاضينها غير بشوية بشوية باش ما كتحلكمش، ما ديروهاش بهذيك الصفايه تبقاو تقلبوا بها، قلبوا بها غير بال fourchette. ها هي دي دابا تحمرات، صافي. دابا غادي نهزها ونديرها في العسل. غادي نقلل من العافية باش ما تتحرقش، وغادي نبقى نهز وندير في العسل، ولكن كتصفيوها مزيان. نديرها هنا في العسل، والعسل كتكون باردة. صافي، كنبقى نبرك هكا عليها باش كتدخل فيها التعسيله، هي بشوية كنبقى باركه عليها، بركوش بزاف باش ما تهرسلكمش. كنخليها شوية في العسل على ما كنقلي الاخرى. ثاني كندير المخرقه الاولى، كتكون الزيت سخونة، اما دابا كتهبطوها باش ما تتحرق لكمش. قربات باش نديرها في عسيله. دابا غادي نزول هادي اللي كانت في العسل، وتنصفيوها شي شوية وتنديروها في الكسكاس. صافي، هي التقلات هادي الثانية، هادي قليناها ولكن كنصفيوها مزيان من الزيت وعاد تنديروها في العسل. بركوش بزاف باش ما تهرسوهاش. انتم شتيو تبارك الله الزيت من العسل، ما كاين لا تكسرات لا حتى حاجة. هذه هي الشباكيه اللي درت معكم، تتجي في المذاق رائعة وفتيتيه وغزاله. وغادي نقسم معكم وحيده تشوفوها. دابا ناخذ هاد الوحيدة هادي، ها هي دي، شتيو، ها نتوما شوفوا، انا نقسمها وتشوفوا شحال فتيتي. ها شتيو، ها نتوما شتيو شحال فتيتي، ها زبدة. ها نتوما شوفوا، غندير معكم هكا وتشوفوها. شوفوا فتية زبدة، يعني جربوها وردوا عليا. ندوق معكم هاد الطريف، رائعة في المذاق. كم بالصحة والراحة، والى المرة القادمة ان شاء الله.